ميشيل طومي شاعر معه صار للأغنية طعم آخر، وقصائده التي سكنها الحب والوطن والقرية ألهمت كبار الموسيقيين وغناها عمالقة من لبنان والعالم العربي. في كفرنيس الشوفية ولد ميشيل طومي في العام 1933، ومنها تشرب حب الأرض والطبيعة ليكتسب نفسا شاعريا صار منبعا للأبيات ولأكثر من 3000 أغنية كتبها وستة مؤلفات شعرية اختصرت حياته القصيرة، ومعها استحق لقب الشاعر الشلة. في عمر 8 شارك في حفلات الزجل، وفي 18 عمل سنتراليست في عيادة طبيب حنجرة وأذنين، وهناك فتح أول خط اتصال مع صاحبتي الحنجرتين الذهبيتين نور الهدى ونجاح سلام، ومعهما دشن مسيرته في كتابة الأغاني. لميشيل طعمي غنى وديع الصافي وفريد الأطرش ووردة وملحم بركات وحليم الرومي وغيرهم الكثير، ومن بين الذين لحنوا شعره محمد عبد الوهاب، فريد الأطرش، سليمان وهبي، توفيق الباشا، والياس الرحبيني. حتى المسرح لم يفلت من فكر طعمي الذي كتب كل أغنيات مسرح شوشو وأبرزها شحدين يا بلدنا. في العام 76 نكس ميشيل طعمي قلمه ورحل مكسور الخاطر. بلدي جريح وقلبي منكسر عليه، آخر عبارة قالها ميشيل طعمي قبل أن تغتاله الحرب ووجع الوطن المصلوب، فلقب بالشاعر الشهيد الذي غاب ولم يفارق الذاكرة.